اختي ما كله حلو اهو، والسكك متفتحه وزي الفل. جربت متفتحه فين بس يا دهبيه؟ وربنا انا زهقت ومش عارفه اعمل ايه. زهقتي من ايه يا موكوسه؟ مالك يا اختي متصربعه على ايه؟ هما يعني اللي اتجوزوا كانوا عملوا ايه بلا نيله؟ عدلك هيجيلك في الوقت المناسب. قولي يا رب. يا رب. افتحي. ده مين اللي جاي دلوقتي؟ ربنا يخليكي يا ست الكل، اهو جه اهو. انت دهبيه؟ لا انا فاطمه. نعم يا اخويا امر، انا دهبيه. ممكن تتفضلي معانا بعد اذنك؟ اتفضل. معاك فين؟ انت مباحث انت كمان ولا ايه؟ هو انتوا يا اخويا هتنطوا لي كل شويه؟ انا مش فاضيه لكم. انا سمعت عنك كتير وكان نفسي من زمان قوي اقابلك. سمعت عني انا؟ ايه مش مصدقه؟ لا يا اخويا، وانا هكدبك ليه؟ بس ان شاء الله كده يعني يكون السمع خير. اكيد خير، اكيد. بس انا بقى ما سمعتش عنك وما اعرفش انت مين، وانا بصراحه مش عارفه انا هنا بعمل ايه. عشان انا طالب منك طلبين. اول حاجه عاوز اشتري شقتك. والتانيه؟ مش لما تردي على الاولانيه؟ يفتح الله. ليه بقى؟ عشان مملوكش ابيع لك، اصل الشقه مش بتاعتي، بتاعت حميده. هديلك اللي انت طالباه. جرى يا استاذ؟ ما انا رستك على اللي فيها. كده مش هنتفق يا دهبيه، وده مش كويس علشانك. دهبيه ما بتتهددش. انت متعصبه ليه يا ست دهبيه؟ عشان دخلتك عليا يا اخويا بالرجاله اللي بعتهم لي ما عجبتنيش، وبصراحه انا بزعل، ولما بزعل بيبقى زعلي وحش قوي. بس احنا لازم نتفق يا دهبيه. لازم دي يا حبيبي ما تلزمنيش. ولو انت سائل عليا هيقولوا لك دهبيه لا بتخاف ولا بتكش. ولما انت ما بتخافيش متجوزه انس في السر ليه؟ وكنت هربانه من رأفت في الفيوم عند خالتك ليه؟ وخايفه على بنتك من رأفت لا ياخدها منك ليه؟ انا طالب منك طلبين. الاولاني انك تبيعي لي شقتك باللي تطلبيه، والتاني تقنعي انس يبيع لي البيت والحمام. يوه ما تتهدي بقى وتقعدي. قلقانه عليها قوي يا فاطمه. يعني هتكون راحت فين يعني؟ مش عارفه يا اختي، مش عارفه يا اختي. يلا يا بت لمي هدومك يلا وانكشحي من هنا. الله، هو في ايه يا سحافه؟ من غير رغي كتير يا بت، تلمي هدومك وتبوشي من المنطقه. الحقينا يا فاطمه. بتعمل كده ليه؟ بت خليكي في جوزك ما تتدخليش. بت اما بيتك يا ناقص اللي جاي تتهاجم على الولايه اللي ما عملولكش حاجه. طب قسما بالله كلمه كمان ودغدغ عظمك هنا. يلا يا رجاله شوفوا شغلكم. ايه ده؟ الحقونا يا ناس! يلا طير.